السلام عليكم الاخوان، ça va؟ بخير؟ صحتكم مزيانه؟ اموركم بخير؟ المهم، جيت ندوي معكم على قبل القفه الرمضانية ونشرح لكم كيفاش كندير كل عام. المهم، اي واحد باغي يساهم باللي كان، 100 ريال وانت غادي، 10 دراهم، 20 درهم، المهم كل واحد اللي قسم الله. منين كنجمع، كتبقى يومين لرمضان عاد كنبدا في التوزيع. فهمتوا دابا كيفاش؟ حيت دابا شحال من واحد كيصيفط ليا باغي القفه. خليو دابا غير الناس اللي غادي يساهموا هما اللي يتواصلوا معايا. منين غادي نجمع وغادي نعلن على شحال من قفة عندي، ديك الساعة غادي نبدا في التوزيع. صافي، دابا حاليا الحمد لله وصلنا لشي خمسة ديال القفات بحال هكاك، اربعه. يعني من هنا اليومين قبل رمضان، يعني الاثنين ولا الثلاث، غادي نمشي لداك البركة اللي غتجمع، نمشي نشريو بها دوك القفات ونقول لكم شحال عندي ونشوفوا الناس اللي خاصهم وغادي نوصلوها لهم. هادشي اللي كاين. واي واحد باغي يساهم يتواصل معايا في ال privé. هادشي اللي كاين. صافي الاخوان، اي واحد باغي يساهم بشي بركة يتواصل معايا في ال privé ومرحبا. وهذه بادره كنديرها دابا تقريبا شي 5 سنين ولا 6 سنين. كنخرج بعض المرات 10 القفات، 20، 15، المهم على حسب كل مرة وشحال. انا كنخرج جوج من عندي. الفكرة كيفاش بدات؟ اول مرة خرجت جوج من عندي، قالوا لي الدراري: منين انت غادي تخرج جوج من عندك، شوف الناس، دوي معاهم في ستوريات وزيد دوك القفات اخرين وفرح بزاف الناس. هادشي اللي كاين. يعني اي واحد باغي يساهم يدوي معايا في ال privé ومرحبا وجزاكم الله خيرا.